السلام عليكم حبابي، كي بقيتو؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. مبروك عواشركم، رمضان مبارك سعيد ان شاء الله، يلقاكم بالصحة والسلامة وراحة البال وباش ما كتمناو ان شاء الله. شفتوا الكوزينة كيفاش دايرة؟ المهم البنات، كنجمع شوية وكنصور شوية باش نشارك معكم، يعني تحفيزي، فيديو تحفيزي، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. شوفوا الروينه كيفاش دايرة، الفيديو بلا زواق كيف ما هو، كيف ما كتعرفوا عليا ما تنبغيش الزواق، ما تنبغيش البروتوكول. الا كنت غادي نشارك داكشي كيف ما هو. المهم حبيباتي، غير بديت من الماعن ديال البلاستيك، الماعن اللي ما غيتحكوش. اما الماعن ديال الحكان غادي نتليهم. ها نتوما معايا، ما تمشيو فينا البنات. كنتمنى دعمكم، ورايكم حتى هو كيهمني. ها نتوما كيف كتشوفوا وصلت للماعن، مازال كنغسل شوية بشوية. هادو راه القراعي ديال العطريه وفي البيض كيوليو حالتهم. المهم راني دايرة جافيل، وعرفتوا يا البنات ما نقول لكمش هبطوا يدي بجافيل، لان كنكثر وتخنقت، دوزها عليا واحد التدويزات. حيتاش كندهن يعني الماعن هكايا بجافيل وتيد، تنخليهم يرطابوا، عاد من بعد كنرجع ليهم. يعني كنبدا من دوك اللي الاولين باش يكونوا رطابوا شوية، وهكا تيسهلوا عليا المأموريه. هذا داك المجيره البنات ديالي كندير فيها المعالق وداكشي حتى هو. المهم ما خليت حتى شي حاجة، قبطوني الجنون على هاد الكوزينة. واخا شي كوزينه ماشي شي كوزينه، ولكن الحمد لله ديال العالم ديالي، وهادي راها قصر بالنسبة ليا، الحمد لله الله ونشكرو. كاين اللي ما لقاش، اللهم لك الحمد، اللهم اديمها نعمه، الحمد لله يا ربي. كيف كتشوفوا المعينات، انا رطبت دوك القريعه ديال العطريه. دابا كنغسل هذيك اللي déjà رطبت نتاع فين كندير المعلقات، ديك ديال الطاجيرات نتاع المعلقة ديك الصغيرة. المهم كي قلت لكم انا غنبدا دابا بالمعينات، وغادي نتلي وغادي نصب الغديوه مور الغدا ان شاء الله. عاد غادي نطلع مع حد شوية ديال الشمس، غادي نطلعكم معايا نغسلو نحكو داك الماعن. هانتوما يلاه اللي عندها شي يدين تقفض وتدخل معايا، تطلع معايا للسطح، منها نتشمشو او منها نمو شوية. قولوا لي رمضان غير هو البنات، وانتم كتفرجوا في هاد كنت بغيت نقول لكم في الفيلم، وراه فيلم نيت قصة ورواية، وانتم كتفرجوا في الفيديو ديال اختكم. ما فيها باس like واشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. شي راي ديالكم محفز، بصراحة كنستافد وكنستافد منه بزاف. الله يجازيكم بخير. بالنسبة للصديقات واللي دخلوا جداد للقناة نقولوا مرحبا بكم، 100,000 مرحبا. المهم حنايا ماشي كنوريكم كيفاش ديروا الشغل، راه تبارك الله كلشي كيعرف يدير الشغل، غير حنا كنشاركوا اليوميات ديالنا، كنشاركوا الاراء ديالنا، كنحفزوا بعضياتنا. هادشي ما كاين حبيباتي، يعني كنونسوا بعضياتنا والسلام. الماعن غسلتهم، دابا جيت يعني لدوك هادو كيفاش رجعوا يا البنات، نقول لكمش زعما راه كان ديك الشغل او تنقولوا الشقاء ديال اليومي هو كنقيو، ولكن ماشي يعني بداك العمق، لان تيكون اشغال اخرى وحده اخرى كتسنانا، كنزربو اكثر هي اللي يبدو بوحدو. الله يحسن العوان. ملي كتجي تخملي، ملي كتكون شي مناسبة، ملي هذا كان وحلو والله العظيم. حتى هي كيف قلت لكم اللي يدو بوحدو، بحال دابا انا عند العجانه مسكينه كتاكل الدق معايا. هانتوما كيف كتشوفوا ديك القناة ديالها تتبقى فيهم ديك العجينة. المهم كنمسحها، ولكن شي مسيح شي مسيح ما كنديروش. دابا راني حيدت لها ديك القناة بديك الفرشات نتاع الاسنان. مسحتها بشوية داك الزفازق، ما عرفتوش مزيان ولا لا. المهم وعاد تنعاود لها بهذا ديال هذا ناشف، وكنغسل لها ديك اللعيبات ديالها. وعاد غادي عاوتاني وغنجبد مولينكس، غنجبد ديك ال hachoir، كلشي اللي موالفه كنشغل بهم بالزربه الزربه وحط الزربه وحط. حتى هما غادي جات نوبتهم ساكن باش حتى هما يتنقاو. يمكن نقي شوية بشوية، ما نقولكمش البنات والله العظيم جافيل، داك جافيل اللي كندير ديال العبارة ما ننصحكمش به، هو تيخرج عملي ولكن راه تيقضي على اليدين. الصراحة راه مشكلة. البنات هاد مولينكس انا نتاع الالومنيوم، ماشي الومنيوم، تاع inox، كنحكها بواحد شوية نتاع الجيكس اللي هو ما فازقش بزاف، ومن بعد كندوز عليها بزويف ناشف، كتولي كتشعل. يعني داك جيكس اللي كيكون رطب، ماشي جيكس السلك. هانتوما كيف كتشوفوا. وكنعاود نولي ندوز لها بالحلفه بحال اللي كنغسلها، وانا ما كنغسلهاش لان ما خصهمش يقيسوهم في الماء بصراحة باش ما كيضيعوش. وعاد كندوز بداك الزويف كيوليو كيشعلوا البنات. الصراحة هاد يعني ديال ال inox كيعجبوني انا بزاف. انا راه ديك الحلفه باش كنغسل الماعن راه دايرة فيها الحلفه ديال الجيكس، يعني مخلطاهم بجوج باش جهة كنحك بها هكا وجهه كنحك بها هكا. راه حتى البلاستيك كندوز عليه الجيكس باش دغيا كيعاونني. هذه داك هي داك ال hachoir حتى هي دوزت عليها بالتيدو، وهذه خلاص كنغسلها عادي. بنات like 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 البنات، عندكم تنساو، كنساو انا براسي كنسى، كنكون كنتفرج في فيديو كنسى. المهم هانتوما كيفاش كتشوفوا كيرجعوا كيشعلوا البنات. ها هي جات لبنى السريعه. ايوا تشوفوا السرعة دابا انا كنغسل ونحط، كنغسل ونحط. فيا لبنى السريعة وفيا نينجا، هذه سهلة عليا الله البنات. نبقى كيف قلت لهم ديك النهار، قلت لهم نبقى نبين نيف شويه، نبين فم شويه، بقى غادا بغادا حتى نبين الوجه كامل. المهم حبيباتي ها انتم كيف كتشوفوا، قلت لكم لا زواق لا نفاق. ها لاويه عليا اختكم الفواطه كيف كنخدم في الشغل في داري، داكشي نيت صورتو. واش غادي نمشي نلبس انا نقادو عاد نجي قدام الكاميرا؟ ما يمكنش. حنا مشاركين يعني بيناتنا شغل الدار، وشغل الدار ملي كنكونوا كنخدموا بحال هكا كنخملوا راه هكا كنكونوا. عاد راني جامعه راسي دابا، راه قدامكم جامعه راسي. اما ملي كنحيد التصوير راه شعكاكتي طالعه في السما، تشوف فيا المحمه، ما تشوف فيا لا محمه لا شاده حبل. المهم البنات هكا حالنا كاملين، لاويه عليا الفواطه وكنخدم الشغل. انا كنت دايرة ديك الفواطه الاخرى ديال الصدر ديال الماء، ولكن هاد اللبسه اللي راني دايرة ما تصلح لياش، surtout ملي كنكون كنصوركم من بعد ما تصلح لياش. المهم لويت عليا هاد الفواطه، قبلوا على اختكم، قبلوا على اختكم بنت الشعب، بنت الدار كيف كنقولوا. المهم اللي صافي راني ساليت الماعن ساليتهم، غنخليهم يتقطروا وغادي ما عرفت واش غنحط الغداء، عاد غادي نبلاصيهم في بلايصهم باش نخوي ال potager، او لا غادي ما عرفتش البنات. المهم انتم كتشوفوا دابا راني طلعت للسما، الله يستر. وما نقول لكمش البنات داك الكرسي على من طالعه، والله العظيم لا تيتزعزع، شحال مرة دارها بيا. عنده واحد الرجل عوجه، هانتوما راه الا لاحظتوا مزيان غتلقاوه كيميل بيا، واخا هكاك كنكون كنزرب كنقول زعما ياك مع الله نسالي دغيا باش نطلع للسطح، ما حيت الشمس كاينه. شوفوا شوفوا سوبرمان، شوفوا هاي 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 هاي، تبارك الله ما شاء الله، زعما الله يعطيني الصحة، سيري انا تبارك الله عليا وصافي. المهم البنات غنعين راسي وغادي نمشي على قنتي. تشوفوا داك الماعن كاملين غسلتهم، هذوك اللي مستفين كلشي مغسول. ومهم كيتسقطروا. والبنات عطيوني الراي ديالكم في هذاك الشيء اللي معلقه قدامي فوق ال potager، معلقوا داك الشيء. بصراحة هذيك ماشي بلاصتهم، يمكن غادي نحيدهم من تما. المهم كنعلق المعينات ديالي نشفو، غادي نعلقهم تما. راني وحلت مع هذيك العلاقة ما بغاش تقاد ليا، راني حصلت معاها. تعرفوا ملي تكونوا معذبين مع شي حاجة ما كتصوبش، راه شي مرات كنهز الحاجة ملي ما كتبغيش تصوب لي وكنضربها كنصيفطها ليه القنت الاخر. المهم البنات غادي ندير القريعات في بلاصتهم. الصراحة الحاجة ملي كتصل والله العظيم الا نفسيا كنرتاحوا حنا، نفسيا داخليا وعمليا ومعنويا. والمهم شي حاجة، كل شي حاجة، اي حاجة في التالي ديالها هي راه حنا كنرتاحوا والله. المهم كنهضر مع العيالات اللي تبارك الله تا هما مرادين بالشقا وشغل الدار، واغلبيه ديالنا راه غير الشقا وشغل الدار. والصراحة ما كاين ما احسن شغلك ديريه راسك، يعني واخا في تماره واخا التعب، المهم كنرتاحوا. كيف كتشوفوا الجبيبنات ديالي واخا مغسولين كلهم دوزت عليهم التيدو جافيل ترجعوا كيشعلوا، رجعوا جداد البنات بحالي. ايوا هادشي اللي قسم الله. كيف قلت لكم انا الله يعطيني الصحة وصافي، ما شاء الله عليا تبارك الله عليا. هذاك ال potager اللي بقى ليا تا هو غنضرب له حكه تيدو جافيل. البوطه حتى هي غادي نضرب لها حكه، غادي نغسلها. هي اصلا انا غسلتها الصراحة الله، ولكن غادي نعاود لها. واحد الاخت كنت شفتها دارت الخماره ودارت الخل، لان عندي داك البوطه بيضة وقديمة نتاع عكوزتي حماتي عطاتها لي الله يجازيها بخير شحال هادي، وراه عندي بوطه اخرى ولكن هذه ما تنستغناش عليها. اولا واقفة لان الاخرى عندي زحافة، هذه واقفة. ثانيا عندها العوينات كيشعلوا زوينين وولفتها، واخا شوية تتكحل ليا لان هي بيضة وكتكحل، واخا كنغسلها تتبقى داك الكحوله شوية باينة، ولكن معليش ولفتها الصراحة كتخدم ليا زوين. درت لها تيد ماشي تيد، درت لها الخل. شفت واحد الاخت دارتها كيف قلت لكم، دارت لها الخل والخماره وخلاتها واحد شوية ومن بعد حكاتها. انا راني حيات ما نقول لكمش شنو حيت، زعما ما بغيتش نبين لكم داك الشيء تبارك الله، داك القشور كحل. لحقاش كنت دايرة لها الالومنيوم، ومن التحت ديال الالومنيوم ربات لي داك القشور كحل وداك الحراق وداك الشيء، ما حيدتو غير بمشقة الانفس. دابا راني كندوز عليها غير تدويزه خفيفة بالتيدو جافيل. كيف قلت لكم ها نتوما كيفاش دايرة، ولكن انا راني ولفتها والله العظيم. الطيب ديالها واعر، العافية ديالها زرقاء، صافي ولفتها كنخدم بها واقفة. المهم البنات انا كنمسح لها الجنيبات ديالها. بقات ليا الثلاجة حتى هي غنضرب لها حكه البنات. هذا التالي ديال السوق، يعني النهار غدا ان شاء الله السوق كيكون غير البقايا ديال الخضرة، مع ما شاء الله هذا الغلا هذا اللي رحنا فيه. كنا كنجيبو 2 كيلو ولينا نجيبو غير كيلو، كنا نجيبو 3 كيلو الحاجة ولينا نجيبو كيلو من الحاجة، ما تنتعداوهش. زعما الله يحسن العوان اللي يدو بوحدو، واللي عنده الوليدات، واللي عنده الوكال كيف تنقولوا حنا. راه حنا ولاد الشعب، حنا ضعفاء تحت الله، اللهم لك الحمد الحمد لله. زعما غير الله يفاجئها علينا وصافي. كيف كنقول لكم البنات دائما نصبروا، ما عندنا ما نديروا، ونسيروا الوقت ونقتصدوا على راسنا ما امكن. حنا تبارك الله ربات البيوت والمغربيات تبارك الله كلهم كيعرفوا كيفاش يقادشوا مع الزمان ومع الوقت، ما نضيعوش راسنا وفي نفس الوقت ما نحرموش راسنا، ولكن قدر الامكان نحاولوا نسيروا الزمان وباش نعرفوا كيفاش يعني نوازنوا او العاد نديروا الكفة، نديروا لها الميزان باش ما تطيحش وحده على وحده. المهم البنات هانتوما كيف كتشوفوا داك الشبيكات راني درت لهم تيدو جافيل وخليتهم تيرقدوا شوية، يعني ما تغسلوش الحاجة به فيه. انا جربت هذه القضية هذه، تيد وجافيل كيخصو واحد même pas واحد 2 ولا 3 ديال الدقائق صافي كيرطب كلشي اللي فيه دغيا كيعاونكم. المهم انا كنغسل بالتيدو جافيل من الدار، واخا قالوا لي جافيل راه ما مزيانش الثلاجة كتكحل او كتصفار مع من الداخل مع المدة، تغسل غير بالخل، ولكن الخل ما تيبردليش الجنون ما تيحيدليش الوسخ، كنغسل بجافيل وصافي البنات. المهم انا ما غندير فيها حتى شي حاجة، ديك الخضرة اللي فيها اللوات يعني البقايا ديال الخضرة ما نبقاش الخضرة نهائيا، غادي نحيد منها. كاين عندي شي سيرويات شي دواء شي تخربيق تما شي طاسات غير نص نص بحال داكشي الحار، المهم كلشي حيدته خليتها جديدة بحال كيما يلا تشرات. المهم غادي نخليها نقية باش منين نقدر ان شاء الله ندير فيها نستف، نعرف كيفاش نقادها. نتوما كيف غتشوفوا غتجي غزاله ملي غتخوى البنات وغتصاوب. وغسلت لها دوك الشبيكات ديال هاد الخضرة، دوك الشبيكات في الصراحة عمليين وعمليين بزاف، يعني كيبينوا لنا كلشي. انا جبت ثاني الكرسي وطلعت عليه، والله العظيم الا زعما انا عاد شفت الفواطه راه مشرقة، ما شنو جرني شي خيط ولا ما نعرف. ايوا كيف كنقول لكم قبلوا على اختكم، انا ماشي كنزوق راسي عاد كنجي قدام الكاميرا هكا دايرة، هكا كنخدم شغلي. وكثير تنكون مرونة ولا ما نعاود لكمش، هكا راه قلت لكم قاده وراني درت الدرع على راسي وسترت راسي. تشوفوا الشعكاكه، ولدي كيعيط لي ماما مالكي على داك الشعكاكه، ولدي الصغير ماما مالكي على داك الشعكاكه، كنقول سير حدايا. واش غادي نديروا؟ الغلب الله، هادشي اللي كاين. المهم غادي نغسل هاد الشبيكات هادو وغادي نخليهم يتقطروا، ونعاود نولي نمسح الثلاجة الا بقات فيها شي قطرة ديال الماء ولا شي حاجة، وغادي نستفهم ويسهل الله باش تعمر، يسهل مولانا الكريم ان شاء الله باش تعمر. ولينا كنخمو باش غتعمر هاد الثلاجة والله العظيم، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، الله يفاجئها علينا اجمعين يا ربي. ها انتم مازال كنشوف داكشي اللي مدلي، دوك المعالق ودوك المغارف، الصراحة هاد ال potager ماشي بلاصتهم، خصهم يبقاو. انا مازال كنشوف فيهم دابا كنقول غادي نحيدهم، صراحة ما جاوش زويونين، غادي نحيدهم كامل داك التخربيق كامل اللي مرون ديك الجهة، على الاقل خصني نديرهم ديك جهة البوطه. المهم بقاو معايا عطيوني الراي ديالكم. هذه ديك البليصه، هذه ديك البانيو ديال الثلاجة اللي كندير فيه. ويا لالا يا لالا يا لالا، وشوفوا الثلاجة كي ولات جديدة. قلت لكم لحت كلشي، اي حاجة فيها ما صالحاش، كان غير مصوصه، كان غير داكشي اللي شايط كلشي حيدته. دابا ان شاء الله تعيط على رزقها. كنت كنصور وشعله الفلاش ديال التليفون، داكشي باش راه جات مضبه ما انتبه. شوفوا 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 على حالها البنات، شوفوا شنو خرجت. قلت لكم كلشي حيدته، الميكات. المهم خوخت الجناب دوك تحت البلاكارات، راني غير ساتراهم دابا، راه يعني دوك الغشاوات ديالهم او دوك الخويميات ديالهم راهم في السطح تينشفوا، صبنتهم. ايوا سترت القضية غير بهاد الزويفات هادو بما هبطت الاخرين. المهم غادي نضرب التسيقه، راه نتوما كتشوفوا البنات عندي غير الحرش وما عنديش شي قادوس حاشاكم في هاد في الفوقي، يعني الا بغيت نسيق غادي نسيق الحومه والدرب والسفلي. تجري عليا عكوزتي تقول لي شنو مبطا عليا انايا la piscine. المهم كنجمع والله العظيم كنجمع الماء غير تما، كنبقى واحله من نهار اللي كنسيق كنوحل، كنبقى نجمع غير بواحد الباله وندير في السطل. المهم ضربت لها حكه البنات. ديك الغديوه ديالي البنات ها هي كطيب، درت غير خضيره مع الشيفلور مع البطاطا مع شوية ديال الدجاج، رونت كلشي وخليته دابا راه كيتشرب. غنتغداو عاد غنمشيو نحكو دوك المويعنات. عنداك تمشيو لشي بلاصة البنات بقاو مونسيني. الحمد لله حطيت الدراري تغداو وتغديت انا. دابا ها نتوما كيف كتشوفوا المويعنات اللي جمعت مصديين بحال هكا، غير تيشوفوا كي دايرين الجمع جمعهم والجمع حكهم والجمع طلعهم. المهم البنات غنطلعهم نحكهم السطح، تبعوني نتشمشوا جميع. يلا ايوا بديت من الكوكوطات. الكوكوطات هما اللي دايرين بحال قلبي من الداخل، خصهم الحكان بزاف، وعندي يعني ما طلعتش داك السيبوره. والمهم بلا ما نطول الفيديو راه طويل ونزيد نكمل. وريتكم غير راني كنحك، زعما راني كنحك الماء، عندي شوية ديال الخميره والصابون البلدي وكنحك. شوفوا واش تبارك الله عليا ولا ماشي تبارك الله عليا. وسيري انا الله يعطي لي ديداتي الصحة والله العظيم البنات الا خرجوا كيشعلوا. ودابا راه العشيات، يعني مابقاش داك الشمس، اما في الشمس كانوا كيشعلوا. زعما الحكان ضربت لهم حكاد المعقول، الكوكوطات الكاسرونات كلشي كان عندي موسخ. المهم يعني ديال البنات الحمد لله عليهم. المهم رجعوا فنين مع البلاطويات كلشي ضربت له حكا. قلت لكم دابا راه مشى الحال، اختكم تسالاو لها الكتاف، غنهبطوا نستفوهم. ايوا ها المعينات جاو السلامة. المهم غادي نديرهم البنات ديك الركينه اللي بقات ليا تما، لان الصراحة خصني نديرهم فوسط ديك الفيترين، ولكن الفيترين عندي لداخل عامرة وسميتو وكيبعدوا عليا، كنبدا كل مرة كنحلو نسد مع عند البيبان ديالها كيتعكسوا شوية. المهم غنديرهم تما، غنستفهم تما قدامي، ولكن غادي نديرو بحال كدير لهم الوالدة، كتحك الماعن كتغطيهم بواحد البلاستيكه. المهم تا غنخرج غندوز عند مول السدادر، مول الفراش اللي كيعمر الفراش، وغنجيب دوك البلاستيكات اللي تيكونوا رقيقين دايرين بحال السلوفان وكيتغطى بهم المعينات، منها ما تيبانوش زعما ما تيبانوش معيقين، ماشي بحال دوك الماعن الغلاض، ومنها كي من داك البوغه ديال او الباخ نتاع الكوكوط وداك الشيء، يعني كيرون الدنيا. المهم البنات هانتوما كيف كتشوفوا خويت الدنيا، ما بقاش عندي داك الروينه. دابا غادي نركب غير دوك الخويميات وغنوريكم اخر مرحلة. نوريكم الكوزينة كيفاش ملي كتنقى كيفاش كترجع دايرة، وغنحيد داك الشيء هذاك اللي مدلي كلشي راه غنحيدوه البنات، ما نخلي حتى حاجة. ايوا ان شاء الله الملتقى ديالنا، وعطيوني الراي ديالكم ولا خاصة. يعني انا كوزينتي كيف كنقول لكم بسيطة وبسيطة، انتما كيف كتشوفوا تبارك الله الصلاة على النبي تبارك الله. هذيك البنات ديك اللي الفوق اللي فيها المراية بلاكا، هذيك اللي دايرة بحال البلاكار، ديك راه فيترينا وقسمتها على جوج، النص خليته لتحت ونص درتو فوق داك الرفده جا بحال البلاكار. ايوا اختكم مخترعه. شوفوا المعينات، انا كيعجبني الحال ملي كنقي الدنيا والله العظيم. وحيد دوك البنات انا عاود حيد داكشي اللي مدلي ورجعتو لهاد الجهة، جهة البوطه، باش خويت البوطاجي ما بقاش داكشي مدلي هكاك. ها هما فين رديتهم البنات، هاكم شفتوا انا غير كندق المسامر وكنعلق ما كندير شي حاجة. المهم البنات كيف قلت لكم الحمد لله، الناس راه كاين اللي ما لقاوش، الله يحسن العوان، يكون العون يعني يكون في العوان لكلشي. انا راه لقيت حماتي عطياني فين نسكن، اللهم لك الحمد الحمد لله. وكيف قلت لكم ديك السيدة عاوناتني باش صوبت هاد الكوزينة، راه كانت غير ياجور، وصوبت هاد ال potager، انا ولا عندي potager ودخلت لها الماء الحمد لله، الله يجازيها بخير والله يكرمها حتى هي ووليداتها. والحمد لله بعدا تنقات quand même، وليت نلقى فين ندور فين نشقى، اللهم لك الحمد الحمد لله يا ربي. الله يفاجئ علينا البنات كاملين ان شاء الله، نولي لاباس عليا ونولي حتى انا يوتيوبرز من داك اليوتيوبرزات الكبار. ولكن الا دعمت اختكم وزدتو بيا لقدام والله ما ننساكم، غا اللي دعمتني تقولي انا دعمتك. هنا البنات الفيديو ديالي تسالى، وشكرا للحضور ديالكم، وكنتمنى ان شاء الله تكونوا تبقاو على خير وبخير، وعواشركم مباركة ومع السلامة.